التنسيب وله الآداب الرقيقة. هذه كلها شروح لقصيدة سيدي سعيد المنداسي. والمعروف والمعلوم عن هذه القصيدة قصيدة سيدي سعيد المنداسي، وهي في مدح النبي صلى الله عليه وسلم. وقصة هذه القصيدة معروفة أن جعل هذا الديوان سيدي سعيد المنداسي من ضمنه القصيدة قصيدة مدح النبي صلى الله عليه وسلم التي سماها العقيقة. قلنا بأن سلطان المغرب طلب من الشعراء والمادحين أن يمدحوا النبي صلى الله عليه وسلم، كل واحد يمدح النبي عليه الصلاة والسلام بقصيدة تلقى في لقاء وفي مجمع، وفي الأخير معنا يعتبروا ويقيموا كل قصيدة اللي هي تكون أجمل قصيدة وأروع قصيدة. فكانت القصيدة التي نالت الشهرة ونالت الجائزة هي قصيدة سيدي سعيد المنداسي، وقد شرحها وتطرق لها أبراس الناصري بهذه الشروح الكثيرة. ثم كذلك أذكر معنا وحتى لا أطيل ما لدينا من تأليف وما جمعته من تأليف أبراس الناصري. أولا كتابه المسمى الإبريز والإكسير في علم التفسير، وهو تفسير القرآن الكريم، لكن للأسف من هذا المخطوط إلا قطعة صغيرة وجدت معنا من هذا التأليف. الناسخ غير موجود، معنا لا يوجد اسم الناسخ، تاريخ النسخ كذلك لا يوجد. عدد هذه الأوراق 72 ورقة، المسطرة 25. ثم التأليف الثاني زهر الشماريخ في علم التاريخ، وهو مخطوط كبير يذكر فيه أبراس الناصري تاريخ العرب والعجم وتاريخ الملوك والسلاطين وغرائب البلدان وما وقع فيها من القصص والعبر. الناسخ لهذا المخطوط هو الشيخ عبد القادر بن محمد بن بغداد المعسكري. تاريخ النسخ يوم 5 ربيع الثاني سنة 1271 هجري. عدد الأوراق 223 ورقة. وقد كتب عليه تمليك على هذا المخطوط للسيد عبد القادر بن الموفق الذي اشتراه من مالكه الطاهر بن عمر المحفوظ. التأليف الآخر من تأليف أبراس الناصري الآداب الرقيقة المستودع في شرح العقيقة. هذا التأليف